السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الوليدات الوالدين الاحوال كلشي مزيان؟ نتمنى يكون هذا النهار تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. السلام عليكم، كيف درتوا؟ لاباس عليكم؟ احوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير بالف خير ان شاء الله. ونهار جديد مع وصفه جديده مع كوتشينا ابديل. اليوم وجدنا واحد الوصفه خفيفه ظريفه نخليه هو يقدم لكم. خفيفه والو ظريفه. خفيفه ظريفه صافي فيها هذيك المكونات خفيفه. هادشي اللي شفت انا موجودين تلقاو في الدار، ولكن ثقيله على المعده. لا ماشي ثقيله، سخونه هي دابا، هي وقتها ديال البرد. ولكن في التصاويب الخفيفه ظريفه. خفيفه ظريفه، ولكن هذا كيدير وقت. حيت المكونات اللي بانوا ليا مكونات بانوا ليا خفيفين. هذا كيدي شويه الوقت، ولكن انا غنزيد عليه شويه من هذا غادي يولي هذا. شي خفيفه ظريفه. رجعتي لكلامي، رجعتي لكلامي. يلاه على بركة الله. عندنا هنا جوج ديال الطماطم. طماطم. عندنا عرش كبير ديال الكرفس، ها هو مغسول. شفتوه نديرو ليه نقطعوه بحال هكا. Bonjour tout le monde, bonjour mes amis. Alors aujourd'hui il y a une recette. C'est pour la période d'hiver. Elle est bien pour le corps. Alors une branche de céleri, c'est ça? Oui. Coupée en petit dés. Mais tu n'as pas dit les autres ingrédients. انا غادي دابا هذا وعماد عندي جوج ديال لي 40. Alors là, elle a commencé avec couper au petit dé la branche de céleri. Mais regardez, c'est une grande branche, c'est pas. حديد ومغزي. ملي تقطع هذه قولي لنا الاخرين لي زوط. دابا خديتي جوج جزر، جوج حبات جزر، هو اللي هو خيزو. alors deux carottes. Vous avez vu, il a coupé moyen parce qu'ils sont petites normalement. Ça dépend de vous si vous voulez plus, mais normalement c'est un peu sucré, il faut prendre que. Alors il a coupé en petits dés, c'est trop petit. واخدا داك جوج جزرات ديالنا صغيورين ماشي كبار، قطعهم طراف صغيورين قطعهم. هذا باش يطيبوا مزيان دغيا. داكشي علاش قطعتي بحال هكا. ديجا سيليري سي ديجا كوبي. Alors maintenant c'est deux tomates. طماط بيتيت صغار، جوج حبات طماطم مي صغير الحجم ديالهم. الا كوبي كوم سا سي با كوم سا. قطعهم في هذا الشكل هذا. لوغ دو طوماط دومي اونيون، سي نصف بصله. coupée comme ça en petit. alors هاد الوصفه تحتاجوا ليها الجزر، الكرافس و مطيشه هي الطماطم. وي. عندك لي زانغريديون اخرين؟ عندي الملحه، جوج ديال السوداني ديال الحراق صغيورين. هذا سي البيمون، بيتي بيمون فور اي دو سيل. الابزار، بوافغ، البيكربونات. هذا البيكربونات هو حيت يدير بواشيش، يدير الحمص باش يفاسيليتي باش يطيب دغيا. بور فاسيليتي
لا كويسون ديال هذا اللي تنسى الحمص بواشيش. هذا بارميزون. انا عندي 200 غرام ديال الحمص. ها هو راه ديجا وريتك. وانا عندي الفرماج 200 غرام دو بواشيش. انا عندي الفرماج وتحيد منه واحد طاحوا لي. هذا الفرماج بيض انا اللي بغا يديرو يديرو، اللي مبغاش يديرو ما يديروش. غناخذ منه شي حاجه ماشي ضروري في الوصفه. ياخذوا دانون مسوس الا كان. هذا راه فروماج فري. Si vous avez, vous le faites. Sinon, c'est pas la peine. Mais c'est mieux. C'est mieux d'avoir le fromage. هذا أزير. روماران. صافي الكاروط هذا، ولكن هنا عندي هادو لي باط. هاد لي باط هادو هما اللي كيشيطوا لكم تقريبا. كتلقاو شويه شيط من هنا، شويه شيط لكم من هنا، شويه هذه كتلقاو كتوحلوا بعض ما تقول اش غندير بهم، غيبقاو ليا بحال هكا ما كافيه ما كايناش. كنشدوهم عندي صا حيدو هذا بلاتي ولا انا سي لا سي 1 2 3 4 sortes ou 5 sortes de pâtes. Normalement ce que vous avez chez vous, nous on avait ça parce que il reste toujours quand on prépare quelque chose, une recette, il nous reste. Il n'y a pas quelqu'un qui lui reste pas les... Alors, il a resté un peu de ça. On ne peut pas faire une recette avec ça. Du coup, il va mélanger tout ça. Regardez, il est petit, il est... Alors, il va mélanger. C'est avec ça qu'il va faire la recette. ولا عندكم هذا بزاف هادو ديال مزيانين كيقولوا لهم جعبه المدينات صغيره ولا كبيره. هذه صغيره ولا كاع كوكياج. الوغ هنا خدا انواع ديال المعجنات اللي عندكم في الدار اللي تيشيطوا لكم، لانك تديروا شي وصفه وتيشيطوا لكم ما تعرفوش ما ديروا بها. وهنا خويا يقول لنا سميت هذه الوصفه ما بغاش يقول لنا سميت الوصفه. انا سمحوا لي الا دايره الكون حيت هو يبريبار هادشي. انا تنصايب حاجه اخرى باش يمكن الناس يشوفوني بلي قالت. عندك يديك. الحمص درت الماء بارد. Ce qu'il a mis dans la marmite, il a mis le froid. C'est pas ni tiède ni chaude, c'est froid. ندير الحمص لا والو. صافي دابا غنخليه حتى يطيب. باش ما ندير الحمص لا والو. لو froid, il a mis le pois chiche. Après صافي نخليه دابا يطيب. دابا يطيب حتى يغلى. بيكربونات ماشي دابا. لا ماشي دابا بلاتي شويه تيبدا يطيب. غنبدا نحيد ليه ملي يبدا يطيب غنبدا نحيد له واحد الكشكوشه شويه تكون، ومن بعد نشوفو ثاني الطريقه نشوف. ان شاء الله. هنايا درت هذه البوال ديالنا. هاي الزيتون غندير زيت شويه، ندير زيت الزيتون. انا كنبغي الزيت نزيدو دوليف. هذا نديرو لي كاروت. هما لا عندي هادو جوجات صغيرين ديال كيمو. داك الحراق الصغيورين جوجات اللي ما عزيزش عليه هذا الحار ما يديروش. ندير كرافس. Alors on a mis les carottes, maintenant c'est les riz. Demi-oignon. دابا ملي كيطيب زدت عليه شويه. هو طاب دابا صافي تقريبا. درتي البيكربونات قبيله. البيكربونات زدت شويه الملحه. هنا زدت البزار شويه الملحه
Alors, il a mis ici du poivre et du sel. Ici, du sel et un peu de bicarbonate parce qu'il facilite la cuisson. ديال البوا شيش. Maintenant, c'est شحال بقى تقريبا؟ شي ما بقاش بزاف. دابا داك الكشكوشي اللي كدير لينا هنا كنحيدها، راني حيدتها. داكور. حيدتها وراني كنلوعها شويه، ما تخليوهاش بزاف. هنا غندير 2 معالق ديال الفرماج بلون. Alors, il a pris 2 cuillères de fromage frais. وناخد حمص. Elle a déjà mis 2 cuillères de fromage frais. وياخد ماشي كلشي غير شويه. شويه. Je vais mixer tout. واحد 2 grandes cuillères de pois chiches الحمص يميكسيهم هادو. باش نعطيك. الوغ غنحيد الصداع ديالي. هنا دا غير صوتيتو شويه وغادي نخليوه. Alors il a fait sauter ça, c'est pas... غادي نخليوه دابا يكمل هنا. Déjà, il laisse comme une crème. Vous avez vu? حتى انا درتو غير بلا فرماج كتولي بحال يديروها بالماء ويطحنوا. كتولي بحال هكا. نجيو نديرو الطوماط ديالنا. الطماطم وهذاك الكريم ديال الحمص. Alors déjà il a mis du sel, il a mis du poivre et maintenant avec la crème, il a ajouté ce mélange et les tomates. صافي نخليو هادشي تيطيب كله تبقى بين ديك 7 دقائق ندير لي بات. Après 7 minutes, parce que les pâtes, vous savez la cuisson des pâtes c'est facile. À la fin il va mettre tout ça. Et la recette elle va être prête d'ici 5 minutes. Accompagner بغيتو ديرو accompagner les romarins. ما درتوش رومارين. Accompagner nous on va faire du نسيتو ما درتوش. poisson ديال الصومون. رومارين حتى هو شويه. الرومارين هو الازير. والازير. Là il a ajouté les pâtes. هنا اضاف هذوك لي بات ديالنا مشكلين ماشي نورمالمون لي غيست دي بات اللي تيبقى لكم في خبي. دابا انا في الصراحه كل حاجه بقات منها شويه. دابا هادي باش ما يضيعوش صافي نخليهم شويه. اخواني الاعزاء، حنا مرحله صعبه. بسم الله. هكذاك سهله خفيفه ظريفه. الحمص راه شتي ما خداش الوقت تا هو في زيت الزيتون ودوليف اي فروماج. هذا الفرماج اللي ما داروش ماشي مشكل، غير زيت الزيتون كافي. اي واحد. Alors lui il a fait griller du pain. اي فوالا. وفي الصباح الصراحه راه هذا في الليل راه ياكلوا بوحدو. هذا دابا بزاف فيه كل شيء مفيد مغذي ياك مكونات موجوده كلشي خيزو في كل بيت. جزر كرفس. حنا ما يمكنش ما يكونش عندنا الحمص والخيزو والكرافس هذا لا بد. ودوك لي بات اللي كنشيطو مخبين ها هما ولا بد ما يكونوا قديم. نتمنى تعجبكم. بسم الله. هو قالك جات المرحله الحاسمه والمرحله الواعره عنده الزوينه. بنا كاينه. بونو بونيسيمو. ايوا لا غوسيت شنو سميتها اصلا؟ هذه سميتها باستا اي تشيتشي. هي لي بات بتشيتشي هو الحمص. تحبني ما عارفه زعما تبان عليا. باستا هذا لي بات هو العجائن بالحمص. انا فسرتها لكم دابا. وهذاك الحمص طحنتو كيعطي لاكين. زوين. وداك الفرماج كيجي واحد النسبه خاطر تيخطر شويه. تزيد الطوخي شويه. بيان سور. اوكي.
خديتي ماما. ولكن هذا راه شويه حاره. الناس اللي ما يبغوش البيمون سي ان بو بيمونتي سينو وي سينو il faut pas le mettre. حاجه لو غو الي اكسيلون زوين، المذاق رائع. غير هو بالنسبه لي هو حيت تيدير لي بات تيخليهم شويه الدانتي صافي تيخليهم شويه ما طايبينش، لان نورمالمون لي بات ما خصهمش يكونوا طايبين، وكاع الخضار ما خصهاش طيب تتهرى. هي دابا تناكل فيها لي بات تنضغهم مزيان تيبقاو باقيين شادين. اي حاجه خصها تكون ما تكونش هذيك نصيحه وراه يمكن الناس يكونوا ما عارفينها. اعزاء اخواتي اعزاء عزيزات، حنايا الحلقه ديالنا سالات انتهت. نتمنى الطبق يعجبكم، ولا كانت شي حلقه جديده نديروها عاوتاني لا بدا ما كانتش بقينا في الحياه لا بدا بقينا حيين. استودعكم الله. كانت شي ملاحظات يقولوها لينا على الرحب والساعه. تنقول لكم شكرا بزاف على لي كومونتير، شكرا لكل شيء ديالكم، للدعم ديالكم، والى الملتقى في وصفه جديده ان شاء الله وبالصحه والراحه.